كل عام وانتم بخير. انا شنو؟ كل عام وانتم بخير، وكل مريض ان شاء الله مشافى. كل مريض مشافى. وكل شنو؟ ثلاثة تخلص الشحن مالتك.